مش سيرم عادي اللي هنتكلم عنه النهارده بمنتهى البساطه، لان السيرم ده هيغنيكي عن استخدام الفيتامين سي والنياسيناميد. مش بس كده، كمان لو انت بتستخدمي مرطب هيغنيكي عن استخدام المرطب، لاني هقولك تستخدميه ازاي بالظبط. وكمان لو بتحبي السليبنج ماسكس او تنامي بماسكات على وشك عشان تصحي تاني يوم الصبح منوره، هو برضو ينفع نستخدمه كسليبنج ماسك. بيعالج حب الشباب، البقع الداكنه، التصبغات. بصراحه يا جماعه اختراع كوري، وغالبا بعد الحلقه دي هتحبوا ان انتوا تجربوا المنتج ده جدا. عشان كده استنوا معايا لاخر الحلقه، وانا عندي ليكم مفاجاه حلوه قوي. فعشان ما اطولش عليكم، واللي لسه مش عارفني، انا دكتور ناديه، اعملوا لي سبسكرايب ويلا نبدا الحلقه. اكسس واي دارك سبوت كوركتنج جلو سيرم، تركيبه كوريه فريده صممت خصيصا لعلاج البقع الداكنه واعطاء البشره الاشراق بخلاصه مجموعه من المواد الطبيعيه الفعاله والتكنولوجيا الكوريه. فطبعا طلع ترند على السوشيال ميديا وكله بيتكلم عليه. عشان كده هنتكلم عن فوائد السيرم ده في الفيديو ده لاي حد عايز يبدا استخدامه. اما بقى عن اول حاجه لاحظتها، فهو ان مكتوب على العبوه بالاحمر 6+1+1. ودي أول حاجة كنت عايزة أفهمها، ليه الأرقام دي مكتوبة؟ لقيت إن رقم 6 عبارة عن 6 مواد فعالة أساسية، هشرحها بالتفصيل. أما رقم 1 اللي بعد كده فهو عبارة عن مادة فعالة أساسية وهي النياسيناميد. ورقم 1 الأخير عبارة عن التكنولوجيا اللي جمعت مادة النياسيناميد مع الرز، اللي هو مكون أساسي كوري رئيسي في كل مواد العناية في البشرة بتاعتهم. فيلا بينا نبدأ كلام عن أول مادة فعالة في الستة اللي قلتلكوا عليهم، وهي الاسكوالين. الاسكوالين هي مادة فعالة بنستخرجها من الزيتون وكمان من قصب السكر. ليها دور فعال جدا ومفيد للبشرة، لأنها بتشبه إلى حد كبير الزيوت الطبيعية اللي بشرتنا بتنتج. بتحافظ على ترطيب الجلد، وكمان بتحارب الشوارد الحرة من غير ما تقفل المسام خالص. امتصاصها جيد جدا، وكمان هي مضادة للالتهاب، هايل في حالات الإكزيما وحب الشباب. هنا يجي دور المادة الفعالة الثانية. وتاني مادة فعالة اللي هي البابايا، مقشر طبيعي للبشرة، وطبعا بيساعد على النضارة والإشراق وتوحيد اللون. ببساطة لأن هو غني بفيتامين سي، وده بيقلل إنتاج الميلانين، وطبعا علاج فعال لفرط التصبغ والبقع الداكنة. وتالت مادة فعالة اسمها السي باكثورن، ودي عبارة عن مادة جواها فيتامينز كتير جدا وأحماض دهنية وكمان مضادات للأكسدة. وتعتبر من أكتر الحاجات المرطبة الموجودة جوه السيرم بتاعنا، لأنها كمان بتحافظ على حاجز البشرة، فبتخلي المية ما تتبخرش، بالعكس جلدنا يحتفظ بيها. جواها أوميجا 3 وأوميجا 7 اللي بيساعدوا على إصلاح حاجز البشرة، لأن هم طبعا مضادات للأكسدة. وكمان جواها فيتامين سي وفيتامين اي، الاتنين بيساعدوا على التفتيح بشكل كبير. قبل ما نكمل شرح المواد الفعالة، تعالوا اوريكم طرق مختلفة جدا لاستخدام اكسس واي دارك سبوت كوركتنج سيرم. مش بس كده، هقولك كمان استخداماته الامثل شكلها ايه. بس الاول ما تنسنيش في اللايك والسبسكرايب والشير، وابعتي الفيديو ده لاصحابك، ويلا بينا نكمل. بسبب التركيبة الفريدة لاكسس واي، بيخليه السيرم المناسب اللي تقدري تستخدميه للتصبغات والبقع الداكنة، وكمان لاشراق البشرة بامان. اما عن طريقه استخدامه، هو بيتحط بعد ما بنغسل وشنا مباشره، وممكن تحطي قبليه تونر، وبعدين بتحطي كميه صغيره على ايدك وتحطيها على المنطقه اللي فيها غمقان، او ممكن تحطيه على وشك كله زي ما هنشوف حسب طريقه الاستخدام اللي انت عايزه تستخدميه بيها. وبعد لما بينشف بالكامل تقدري تبداي بقى تحطي الووتر بيس سيرم والاويلز وكمان المرطب. وزي ما قلت لكم في اول الحلقه، السيرم ده هيغنيكوا عن منتجات كتير في السكين كير روتين بتاعك، لانه ممكن يبقى سيرم عادي، وممكن يكون مرطب، وممكن كمان تسيبيه على بشرتك طول الليل ويعتبر سليبنج ماسك. وزي معظم السيرمز الكوري لازم يكون جواهم مستخلص الرز، بس المره دي في السيرم بتاع اكسس واي هو جواه رايز بران او نخاله الرز، ودوت المستخلص بتاعها لما بنستخدمه جواه كمية أحماض أمينية ومضادات للأكسدة كبيرة جدا، فبيساعد على تفتيح البشرة والترطيب، وطبعا البشرة الزجاجية اللي احنا عارفين الكوريين بيه. ونقدر نقول ان هو بيعالج أو بيقلل ظهور تجاعيد الوجه بشكل كبير. وده ينقلنا للمركب رقم 5. مادة فعالة هي الألانتوين. لما بلاقيها جوه أي منتج ببقى عارفة ان هي مخصوصة للالتهابات، وان لو في ضرر في حاجز البشرة هي بتعالجه، لأنها بتساعد في تجديد الخلايا، وده طبعا مناسب لاصحاب البشره الحساسه والملتهبه اكتر حاجه. وسادس مركب اسمه الكلانديولا، ودي تعتبر ماده فعاله استخدمناها من زمان جدا في علاج الجروح، في علاج الحبوب، في مضاد للالتهاب. ليه فوائد فعلا كتير قوي، لانه مضاد للاكسده ودوره فعال جدا في علاج الندبات اللي بتحصل بعد الحبوب. كده نعتبر خلصنا الستة اللي قلنا عليهم في الاول، ناقص لنا 2.
واهم واحد اللي هو الكور انجريدينت او النياسيناميد. ونيجي لاهم مركب وهو الكور انجريدينت النياسيناميد بتركيز 5%. وطبعا احنا عارفين ان هو سولوبل ووتر فيتامين، يعني بيدوب في الميه، ومن اهم مزاياه ان هو البيز بتاع السيرم والمسؤول الاول عن علاج التصبغات والبقع الداكنه، وطبعا عدم توحيد اللون. واخيرا التكنولوجي اللي قلنا عليها ان فيها النياسيناميد ونخاله الرز سوا، بتساعد ان نتيجة السيرم تظهر في خلال اول 3 اسابيع من الاستخدام، ان في تفتيح ملحوظ في البقع الداكنة والتصبغ. وبما انك كملتي الفيديو معايا للاخر، هحط لك لينك الصفحة اللي انا دايما بجيب منها المنتجات الكوري وعندها الاكسسوار اللي احنا شرحناه في الحلقة دي، وكمان هحط لك لينك الصفحات او لينك حلقات انا عاملاها للتصبغات هتفيدك جدا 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 بما ان الموضوع عجبك ودوستي عليه. ما تنسنيش في اللايك والسبسكرايب والشير، وهستنى منكم في الكومنتس تقولوا لي مين جربوا وايه تجربتكم الفعلية مع السيرم. بشوفكم في الحلقة الجاية.